يعد التهاب الحلق من بين المشكلات الصحية الأكثر شيوعاً على الإطلاق، وهو يصيب الملايين من الأشخاص خصوصاً في فصل الخريف والشتاء. وتعد البكتيريا والفيروسات والعدوى مثل نزلات البرد والإنفلونزا هي من أكثر العوامل المسببة له. في هذه الحلقة بإذن الله سأقدم لك الحلول المفيدة والأكيدة بإذن الله، وهي عبارة عن طرق بسيطة لن تكلفك أي مال. أول تلك العلاجات والحلول لعلاج التهابات الحلق هو استخدام العسل مع الليمون. يعد العسل هو أحد أفضل العلاجات الطبيعية على الإطلاق، وهو من الأغذية التي ورد ذكرها في القرآن الكريم، والله عز وجل لا يذكر شيئا في القرآن الكريم إلا وهو ذو قيمة عالية. السبب أن العسل يحتوي بطبيعته على خصائص مضادة للبكتيريا تسمح له بمعالجة العديد من المشكلات، منها تخفيف الألم وعلاج الجروح وقتل البكتيريا والفيروسات ومحاربة الالتهابات الفيروسية، ومنها بطبيعة الحال التهابات الحلق. كما أن الليمون يحتوي هو الآخر على الكثير من المركبات والعناصر ذات الخصائص العلاجية، وبمقدمتها فيتامين سي الذي يعد أحد مضادات الأكسدة القوية. الطريقة بالنسبة لطريقة الاستخدام للعسل والليمون بكل بساطة: قم بخلط ملعقتين كبيرتين من العسل الطبيعي مع كوب دافئ من الماء أو الشاي إذا رغبت بذلك، ثم أضف إليه عصير نصف حبة ليمون أو حبة ليمون كاملة إذا كانت صغيرة. قم بتحريك هذا المزيج بواسطة ملعقة، ثم تناوله عدة مرات في اليوم حسب الحاجة. إذا رغبت أيضا يمكنك أن تضيف إليه ما شئت لتعزيز النكهة والمذاق مثل الزنجبيل أو القرفة أو أي شيء.